مرحبا بكم في مطبخ شاهينات في فيديو جديدة في غوسيت جديدة. لا غوسيت تاع اليوم هي هاد لو غاتو. دونك هذا لو غاتو نديرته بوغ ان انيفرسير تاع ولد اختي بوغ شونجي على لي غاتو تاع الالوان. صاي كبروا لي زونفون باش ندير لهم حاجه شويه تاع الكبار. الوغ هاد لو غاتو فيه ان مويلو شوكولا وفيه اون موس شوكولا. دونك في لو مويلو عندي 220 غرام تاع فرينه، 67 غرام كاكاو، مغرف لوفر شيميك، مغرف بيكربونات، وقرصه تاع ملح. دوك نكتب لكم كلشي في لابار دانفو باسكو كاين بزاف لي زانفورماسيون. ونغربل دو فوا باش يتخلط مليح لو ميلونج، وسورتو باش الكاطو يجي خفيف. فوالا، ونخلي هاد لو ميلونج على جهه باش ندير لو دوزيام ميلونج. عندي 250 مليلتر تاع ما و 225 غرام تاع سكر. انا خلط سكر بغان و سكر بلون، تبغوا ديروا واحد فيهم ديروا، باسكو لو سكر رو فيه بنه شابه يعطي ان بون غو في الكاطو. وهنا عندي 90 غرام 90 غرام دو شوكولا نوار. دونك شوكولا نوار باش الكاطو تاعكم ما يجيش بزاف حلو. نقصها هكا باش تذوب بالخف ونحطها في سالادي بلا ما هذاك السيرو يذوب. دونك السيرو ما طيبهش بزاف، غير قد ما السكر يذوب، هذا ما كان. كي نشوف السكر ذاب نقلعه. هنا غادي ندير وحده كارت نوار ولا نيسكافي. دونك ما تخافوش، ما غاديش تجي ريحتها في الكاطو، غادي غير تقلع لي ريحه البيض. ونحط هذاك لو ميلونج فوق الشوكولا. ماذا بكم تخلوه يبرد شويه باش الشوكولا تاعكم ما ينحرقش. فوالا، وهنا غادي ندير واحد فروماج بلون هذا تاع 70 غرام، فيه 70 غرام. ونبدا ندير البيض. هنا غادي نستعمل 3 حبات بيض يكونوا شويه موين، ماشي كبار بزاف. ندير بالوحده نخلط. توجور البيض نخلطه بلو فوي باش يتخلط مليح، وماذا بكم تعاودوا تصفوه من بعد. دوك تشوفوا دوك نصفي. وعندي قطره تاع ليكستري تاع لافاني. دونك ليكستري تاع لافاني غادي يخرج لو غو تاع لو كاكاو. بيان سور قبل ما ديروا ان غاتو كاكاو ولا او شوكولا لازم تخيروا الكاكاو يكون بنين ويكون ريحته شابه، سورتو ماشي ما فيهش ريحه الحريق ولا، باسكو بارفو كاين دي كاكاو يخسروا لكم كاع لو غو تاع الكاطو. انا شاريه كاكاو تاع الميزان، انا نشري تاع الميزان، ما نشريش تاع لي بواط، نشري تاع الميزان ونخير. كي نروح عند الحانوت نقول له عطيني نشوفه ونشوف نشم ريحته، بارفو ندوقه كاع. كي تكون ريحته شابه الكاطو تاعكم يجي شباب. هنا عندي 113 غرام تاع مارغرين. دونك هاد لا مارغرين ما ندوبهاش كاع فوق النار، ندوب غير النص. صدير جبت هذاك الطرف من الفريجيدير ولا مام الا كان برا، كي نشوفه النص داب فوق النار نقلعه من النار ونبقى نحرك حتى يذوب كاع. علاش ندير هكا؟ باش لا طومبيراتور تاع لا مارغرين ما تكونش عاليه بزاف كي نحطها في الكاطو، باسكو لو كان تكون عاليه غادي طيب لي البيض، والبيض كي يطيب الكاطو تاعكم يجي ثقيل، يجي معجن شويه. دونك راهي دايبه بصح راهي بارده ان ميم طون. ولو كان تذوبوها بزاف في الدهان ومن بعد تخلوها تبرد، الدهان تاعكم يسو سيبار، الماء يخرج من الدهان. دونك ما لازمش تحمى بزاف، هذه هي لا تكنيك. دونك هنا درت شويه من هذاك الميلونج فوق لا مارغرين باش تخلط لي مليح. ونخلط لو بسكوي. صاي هنا لو مولو تاعنا راه واجد. نشعل النار تاعي الفوغ ا 170 دوغري 170 درجه ونخليه يحمى. دونك في هاد ليطاب هنا نشعله. ضغط لا جيلوز باش نعرف لا بنينه ولا لا سي نورمال. الوغ هنا عندي دو مول، المول الكبير هو اللي غادي نطيب فيه، والمول الصغير هو اللي غادي نبريزونطي فيه، هو اللي غادي نحط فيه الكاطو. دونك توجور اللي طيبوا فيه اللي غيكون شويه كبير، غير 1 سنتيمتر، شويه كبير على اللي تحطوا فيه من بعد. علاش؟ باش الكاطو تاعكم يجي كاع عنده لا ميم اوتور، ما يجيش لو كاطو تاعكم فيه جهه عاليه جهه هاوده. باسكو لو كان باغ اكزومبل انا طيبت فيه هذا ومن بعد غادي ندير فيه هذا، الكاطو تاعي ما يجينيش بارفي، باسكو الكاطو ديجا يصغر شويه بارابور للمول، لا كريم تجي بلوس كو لو غاتو، و ان بلوس يجيني لي بوردور تايمن يجو هاودين في الكاطو بارابور على الوسط. دونك توجور اللي نطيب فيه يكون شويه كبير على الاخر. دونك درت بابي كويسون كيما شفتوا
ودرت شويه فرينه، شويه بلوتو مارغرين وفرينه. درت لا مارغرين وفرينه باسكو بابي كويسون هذا عمري ما استعملته. فوالا نكب هذاك لو ميلونج. نمشي مليح باش الا كاين اللي هو لداخل يخرج، وندخله يطيب ابوبخي ساعه، ساعه 170 درجه. دونك انا حطيته في البلاطو، غادي ندير الماء في لو طور. علاش ندير الماء؟ باش الكاطو تاعي ما يجينيش ناشف. ستادير هاد الكاطو من بعد شو ميم با اوبليجي ندير له ان سيرو دامبيباج، شو ميم با اوبليجي نشمخه باش يجي خفيف. الوغ هنا غادي نبدا ندير لاموس. عندي 80 غرام تاع كريم نحطها تحمى، و80 غرام تاع شوكولا. دونك قد ما ندير شوكولا قد ما ندير كريم. هاد لا كونتيتي تجي نيشان مع الكاطو اللي غادي نحطوه من بعد يجي نيشان. دونك 80 غرام في 80 غرام. هذيك لا كريم ما نحميهاش بزاف، نخليهاش تغلي غير تدفى، والشوكولا ما تكونش بارده من الفريجيدير. تبغوا تقصوها. انا الشوكولا تاعي كانت بريسك دايبه. دونك نبقى نخلط حتى تذوب. هذه اسمها اون غاناش. دونك كي تذوب نزيد 70 غرام تاع ماسكاربون ولا تاع فروماج بلون، و 250 مليلتر تاع كريم. ماذا بكم تستعملوا لا كريم هولالا الى لقيتوها. نخلط مليح ونطلع بالباتور. ما نطلعوش بزاف، غير قد ما يولي موسو، ماشي كاع يولي شونتي تاع اللي نديروها بلا بوش. دونك باسكو لو كان نطلعوها بزاف من بعد غادي تزيد تحكم في الكاطو، اي ديكو تولي فيها بنه تاع الدهان. فوالا نديرها نغطيها بالبابي فيلم ونديرها في الفريغو. الوغ هنا غادي نصنع دي ديكوراسيون بالشوكولا. جو فولي نوري لكم هاد لا بارتي باسكو نوري لكم لا روسيت وما نوري لكمش هادي ما درنا والو. دونك هنا عندي هاد طابي سيليكون فيه كي دي ديسان. ندير غير مغرف، صدير ما نعمرش كاع هذاك لو ترو، ندير غير مغرف باش يجوني كي دي ديسك هكا فيهم هذاك الديسان. وهنا عندي هاد لو بابي بلاستيك سموه بابي رودويد. الا تبغوا تشروه يتباع عند لي باتيسي، انفان لي باتيسي يتباع عند لي يبيعوا لي برودوي باتيسي. دونك راني قاصاته باسكو هو يجي يتباع اون غولو ولا يتباع اون مورسو، وبارفا يتباع اون في. دونك درت شويه شوكولا في اون بوش ادوي، وندير ان بابي من الفوق. لو شوكولا دائما كي تذوبوه او با ماغي وتخلوه يبرد شويه وانتم تحركوا. زعما هو كي تقلعوه من فوق النار بقوا تحركوا فيه بالمغرف، تحركوا فيه باش لا طومبيراتور تاعه تهود شويه. جاي ما تستعملوه هو حامي، لازم كي توجوه بيدكم ما يحرككمش. هي في الحق كاين اون تكنيك دو باتيسي اللي هي لو طومبيراج، وديروها بلو ترمومتر، و سي ان بو كومبليكي ا فير، بصح انا نديرها غير هكا. صدر نقلعه من البان ماغي ونبقى نحرك فيه بالمغرف، نحرك فيه حتى يذوب شويه ولو شوكولا يخرج شباب ويخرج بغيون. باسكو لو طومبيراج علاش يديروه باش لو شوكولا يخرج بغيون وباش ما يذوبش في اليد كي توشوه. دونك هنا لو دوزيام بابي درت فيه اون كوش ونخلي الشوكولا الفيج معناتها تولو كي تشوفوها تولي مات، تروح لها هذيك لا بريونس، ماشي كاع تيبس غير تولي مات باش ديروا فيها لو ديسان. باسكو لو كان ديروا لو ديسان والشوكولا حاميه الشوكولا تعاود تتلم باسكو راهي حاميه، دونك تعاود تلصق، دونك لو ديسان تاعكم يروح. دونك لازم الشوكولا يكون غير مات، غير تشوفوه لا كولور هذيك بريون تروح له ديروا لو ديسان. و تو سويت عاودوا لصقوا فوقه هذاك لو بابي رودويد الزاوج، ونقلع لي دو بابي تو سويت ما تخلوش يبرد، وندور هكا. دونك لي سيركل ولا حكمتهم بالمساك كيما راكم تشوفوها راهم من فوقه، حكمتهم بالمساك. وهادو غادي نحكمهم بلاستيك ونديرهم في الكونجيلاتور ونخليهم حتى يحكموا روحهم. دونك هذا الكاطو تاعنا كي طاب قعد ساعه في الفوق. دونك نقلعه من المول، شوفوا بلي ما لصقش، نخليه يبرد شويه.
ما تقلعوش tout de suite باسكو يتفتت لكم، باسكو هذا سي با اون جينواز سي مويلو، اي لو مويلو صعيب صعيب كي ترفدوه ايتترا. دونك خلوه يبرد، كي يبرد يحكم روحه سون بروبليم. هي ماذا بيكم زعما ايديالمون تخلوه يبات، بصح بيان سور انا مقلقه امبوسيبل نخليه يبات. دونك ها هما لي سيركل كي قلعتهم يجو كوم دي باستي هكا او شوكولا، وهادو الزاوجين اللي صنعناهم، وهادو ها هما كيفاش يجو. دونك انا توجور ندير شحال من حاجه من بعد في لا ديكو نشوف باش نزوق. دونك نقلع هذاك الوسطاني غير بشويه ساعفوها باش ما تكسر لكمش. مو يوغا توجور وحده تكسر ولا زوج، مي لا ماجوريتي يقعدوا. تقلعوا الوسط تفاصون هما يبداو يطيروا بالوحده وحدهم، ها هما لو وحدهم يبداو يطيروا. شوفوا كيفاش جاو شابين، يجوا بزاف شابين. تفرحوا كي ديروا حاجه هكا، انا بيرسونيلمون نفرح. هادو رقاق اللي درتهم بالمشطه الرقيقه، وهادو الخشان اللي درتهم بالجهه الخشينه. دونك من بعد زوقوا كيما تبغوا ابو دو فوالا. الو نقص لا جينواز تاعي، نقلع هذيك الفوقانيه اللي جايه بومبي، نقلعها هذيك ما نستعملهاش، ندير بها من بعد دي بوب كيك. وهذيك اللي بقات دغوات نقسمها على زوج بالخدمي، قسمت غير بالخدمي نورمال. سيو قسمهم قد ايسيي، ولا كاين اللي عندهم هذاك لو مول اللي يقسم، انا ما عنديش. شوفوا من بعد كي نقسم هذاك اللي غادي ندير به يجي شباب، يجي بارفي. دونك سي بور سا على جال هاد العفسه اللي طيبت فيها مول كبير. دونك نحط فوق اللي دايره هذاك لو كارطون. الو انا هنا غادي ندير ان سيرو دامبيباج غير في لا بروميير كوش، الزوجه ما نديرلهاش. هاد لو سيرو انا عندي ديجا في الفريجيدير ما صنعتهاش، فيه 50 مليلتر تاع ماء و 25 غرام تاع سكر، وديروهم يطيبوا وتحسبوا 10 مينوت كي يبداو يغلو. الو ندير لا بروميير كوش تاع لا موس. تنجمو ديروا اون بوشادو رقيقه، انا لا بوشادو درتها غير باش تعاونني باش نعرف شحال ندير، باش ما نكترش. هذا ما كان تعاون لا بوشادو، خير ملي ديروا هكا ديريكتومون باش تعرفوا لا كوش تاعكم قداش راهي. فوالا بيان سور توجور نقول لكم انسيستو مليح في لي بوردور. لي بوردور هما الزين تاع الكاطو، لي بوردور لازم يكونوا بارفيت باش توجور باش الكاطو تاعكم ما يجيش باهي. وندير لا دوزيام. انا لا دوزيام ما غاديش نشمخها باسكو صح هاد لو مويلو ما يسحقش كاع يتشمخ. ابري كيليبرو بزاف الكاطو مشمخ ديغو. فوالا ندير لا دوزيام كوش دو كريم، وندير الكاطو تاعي في الكونجيلاتور ونخليه ساعه. الو هنا غادي نديرو كلاصاج ميغوار، غادي نديرو غير شويه كلاصاج باش نديرو من الفوق. عندي 25 غرام تاع ماء و 35 غرام تاع سكر و 37 غرام تاع غلوكوز، نحطهم فوق النار حتى يلحقوا 103 درجه. سي امبورطون في الكلاصاج ميغوار يكون عندكم ترمومتر باسكو سينو ما يخرجش. انا جاي اسيي سون ترمومتر، شفت بزاف لي روسيت باللي تقدر ديريه سون ترمومتر و سي فاسيل، بصح والله ما يخرج لي. شحال من خطره نديره ما يخرجش. دونك جو بريفير نديره بالترمومتر مضمون 100%. الترمومتر هذاك تاعي شريته 57000. دونك فرانشمون على جال 57000 جو بريفير تكون عندي ترمومتر ويخرج لي. هنا عندي 3 غرام تاع جيلاتين، ندير لها 3 مغارف كبار تاع ما باش تذوب. ماذا بيكم ديروها قبل ما ديروا الكلاصاج. الوغ كي ندير هذيك الجيلاتين ندير هنا 50 غرام تاع شوكولا. انا ما استعملتش شوكولا نوار، هنا استعملت شوكولا اولي. ومن بعد ندير 13 غرام تاع حليب مركز محلى و 40 غرام تاع ناباج، نخلطهم مليح. الا شفتوهم ما دايبينش غايه تنجمو تعاودو تردوهم في النار شويه غير 2 مينوت. و بيان سور لازم تصفيو، اسيو كي تصفو ما تطلعوش بزاف صفايه باش ما يديلكمش لي بول. و بيان سور نخلط لو ميلونج هذا بالميكسور. الميكسور ما نطلعش ونهود باش ما ندخلش لي بول، لي بول كاع يطلعوا الفوق.
كيما راكم تشوفوا كاين لي بول فوقا، صدير ما نخرجش الميكسور نخرجها هكا من الفوق ونعاود ندخل، باسكو كي نخرجه ندخل لي بول في الميلونج تاعي. دونك ونقلع هذوك لي بول بلا سباتول من الفوق، وندير ترمومتر ونخليه حتى يلحق 35 دوغري ابوبري. دونك هنا راه 50 دوغري. دونك كي نخرج الكاطو تاعي من الكونجيلاتور قعد ساعه وربع هكا، ساعه وعشرين دقيقه في الكونجيلاتور، سي بون راه واجد الكاطو. تقدروا كيما هكا ديروا له شويه كاكاو سي فولي، ما ديروش كلاصاج ميغوار، بصح كلاصاج ميغوار هو الزين. الوغ نطلع شويه هذاك لو سيركل تاعي لو كاري، ونحكمه بدي دو بابي، درت كرتونه هكا قصيتها شويه باش يطلع، ونحط الكلاصاج تاعي ونعاود ندخله في الكونجيلاتور ونخليه 40 مينوت حتى يحكم. دونك كي يحكم نفوت الخدمه في الكلاصاج، ما تقلعوش هذوك الكرتونات الصغار حتى ديروا الخدمه، ونطلع. هي ماذا بيكم ديروا الكونترير، معناتها ترفدوا الكاطو وتهودوا الكادر هذاك، مي بون ça marche aussi comme ça. الوغ بداو تزوقوا. انا فرانشمون كل ما ندير كاطو ما تكون عندي اوكين ايدي تاع الزواق نبدا نحط نقلع حتى تبان لي لا ديكوراسيون. ابري كي تكونوا دايرين كلاص جميله ما تقدروش تقلعوا، دونك غير بشويه خموا شويه كيفاش غادي تزوقوا. قلعت هذيك لابول باللاقات باش ما تخسرليش لو كلاصاج. فوالا جي ديسيدي ندير هكا. دونك نتوما كل واحد يزوق كيما يبغي. هذوك لي بول درتهم العجينه اللي بقات. دونك وحده درت فيها كاكاو، وحده درت فيها البسكوي مطحون. فوالا لحقنا لافان تاع لا فيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو، تعلمتوا كلفي زاسوس، ونتلاقاو في فيديو جديده. باي باي.